السلام عليكم جميعا. اليوم محاضرتنا عن السبايروشيت. الكونتنتس مال هاي المحاضرة راح نعرف شنو السبايروشيتس، هذا الجنيرا. راح نحكي عن التريبونيوم باليدم تحديدا، هذا الجينس. راح نحكي الفيتشرز مالته، الباثوجينيسيس والديزيزز اللي تسوي، اللي هو السيفلس ديزيز اللي تسويها تريبونيوم باليدم، والتريتمنت اللي نعالج بيه السيفلس. السبايروشيت راح نقسمها إلى 3 جنيرا: التريبونيما جينس أو جينس بوريليا وجينس ليبتوسبايرا. Regarding our lecture راح ناخذ اليوم التريبونيما، تحديدا السبيشيز مالته التريبونيما باليدم اللي تسوي لي السيفلس، البوريليا اللي هي ممكن تسوي لي اللايم ديزيز، والليبتوسبايرا اللي هي تسوي لي الليبتوسبايروسيس. احنا تركيزنا بهاي المحاضرة عن تريبونيما باليدم اللي تسوي لي السيفلس ديزيز. بالنسبة نحكي فد نقاط أساسية عن ال other two diseases، مثلا اللايم ديزيز ينتقل بواسطة الإكسودي ستيكس اللي هي تسوي لي اللايم ديزيز مثلا، والليبتوسبايروسيس اللي هم يسموه سواين هيرز ديزيز، يصير بي اللي يشتغلون ويا السواين ويا البيجز مثلا. نخلي هاي بس نقاط أساسية ببالنا، إن شاء الله نتطرق لها بالمحاضرات الجاية. مثل ما قلنا اليوم الجينس اللي راح نحكي عنه هو التريبونيما. التريبونيما باليدم distinguishing features مالته، أول شيء شكله هو elongated thin spirochete. spirochete يعني spiral like in appearance، وهو elongated مثل ما نشوف tapered، يعني بدايته تكون pointed وبعدين يكبر إلى النهاية، ف-tapered and elongated and spirochete in shape. هو صح هو gram negative المفروض نعرفه، but it's not reliably seen on gram staining. فgram staining مو كلش يفيدنا هنا بالسبايروشيت، وراح نسوي gram staining حتى نشوفه انه هذا تريبونيما باليدم فور اكزامبل. الاوتر ممبرين مالته عنده اندوتوكسين لايك ليبيد، لان قلنا هو بالاصل مالته هو جرام نيجاتيف، فقلنا عنده اندوتوكسين لايك ليبيد، وعنده اكزيال فيلمنتس. كلش مهم نعرف هاي الاكزيال فيلمنتس تلتف داير مداير السبايروشيت هذا، تساعده على الموتيليتي مالته، فاذا تسمى موتايل مايكرو اورجانيزم. و cannot be cultured in a clinical laboratory، يعني ما ممكن انه نسوي كلتشر على ثيرد ميديا معينه. فالدايجنوسيس مالتي عاده هو سيرو دايجنوسيس، نشوف السيروم اذا عندي اي جي جي، اذا عندي اي جي ام، انتي بوديز ضد هذا الميكروب اورجانيزم. وهو اوبليجيت باثوجين، يعني ما يكون نورمال فلورا عندي، بس مو انتراسيلر، مو اوبليجيت انتراسيلر، لا. نقاط أساسية همين عن هذا المايكرو أورجانيزم، هو may remain motile for 3 to 6 days at درجة حرارة الغرفة تقريبا 25 سلسيوس. ممكن remain motile بالهول بلاد أو بلازما ستور، من دول يسوون blood donation، يستور البلاد at 4 Celsius centigrade for example. organism يبقى ممكن for at least 24 hours بالبلاد. ممكن إذا صار transfusion إلى other patient، يعني donation سوى transfusion to a donor، عفوا الدونر يعني سوى transfusion to a patient، ممكن within 24 hours ممكن راح يصير infection بالrecipient مال البلد. And it's a very delicate, easily killed by drying or heating at 42 Celsius centigrade for an hour. يعني اوكي نخلي هاي الفكرة مال الحرارة ببالنا. الريزرفوار مالته طبعا اذا سامعين بالسفلس ديزيز او الزهري، الامراض الزهريه يسموها، المرض الزهري بالعربي. الريزرفوار مالته يعني بما انه sexual transmitted disease، فموجود اكيد بالreproductive tract او genital tract of a human، سواء بالميل او بالفيميل. الترانسميشن مالته شلون؟ اكيد هو sexual transmitted disease، فاذا sexual transmitted، وايضا ممكن across the placenta، ممكن يسوي congenital syphilis بالنيوبورن. هاي هم نخليها ببالنا، راح نتطرق لها بالديزيز. شلون يدخل بالنسبه للترانسميشن مالته؟ through abrasions and minute abrasions، يعني abrasions كلش صغيره على الميوكوزا او على السكين، مثل ما نشوف هسه هنا بهاي الميوكوزا اكو فد minute abrasions، فممكن عن طريق هاي الابريشنز ممكن يدخل السفلس، سواء كانت بالاورال، بالفاجينال، بالبينايل ميوكوزا، يعني من اي مكان. regarding الباثوجينيسيس كلش مهمه، وهاي يلا نخليها ببالنا. اول شيء الديزيز هو السفلس يسوي لي اندرترايتس. يعني شنو؟ يعني الانفلاميشن of the arterial walls resulting endarteritis resulting in lesions. يعني مثلا خلينا نتخيل هذا ايورتا قدامنا، هذا هو بلاد فيسل كبير، البلاد يمشي بيه.
السيفلس موجود خلينا نقول بالبلاد مثل ما نشوفه هنا، راح يسوي اندارترايتس، راح يسوي انفلاميشن اوف ذا اندوثيليوم، خلينا نقول هاي الطبقه مال الوولز مال الارتري. اكو فد فيسل اذا سامعين به اللي هو اسمه الفازوفازورم، اللي هي ارتريز صغيره تغذي الوولز مال الارتري الكبير مثل الايورتا او اذر يعني ميديوم سايز ارتريز. اكو هم عنده بي فازوفازورم يمشي على الوول مالته اكسترنالي. ليش؟ لانه الانترنال سيرفيس مالته سبلايد اكسجين من البلد الموجود باللومن، بينما الاكسترنال سيرفيس مال الوول ما يوصل الاكسجين من اللومن، فاذا عنده فد فاسكولار سبلاي خاص به اللي هو اسمه فازوفازورم. الفكره مالتي هنا بالسيفلس راح يصير انفلاميشن بهذا الوول، الهاي المينت ارتريز او الاند ارتريز راح يصير بها اوبليتريشن، لانه هاي المنطقه انفليمد، فيسموه اندرترايتس اوبليترنس، يسوي اوبليتريشن بهاي الفازوفازورال ارتريز ويسوي ناروينج، وبعد ما يمشي بها بلاد فلو. او ممكن يسوي بالايورتا، يسوي ايورتيك انيوريزم، سيفليتيك ايورتيك انيوريزم، راح نتطرق لها ايضا بالديزيز. طبعا strong tendicity to chronicity، يعني السيفلس راح نتعرف عليه بعدين، برايمري سيفلس، secondary، latent، tertiary. يعني ممكن يوصل مرحله التيرشري بعد عشرات السنين، ممكن 10 سنين 15 سنه يلا يصير تيرشري سيفلس اللي هو يعني كل شيء يكون سيفير. ف strong tendency to chronicity. regarding الديزيز اللي يسويه اللي هو اسمه syphilis، عرفنا قسمناه primary و secondary latent و tertiary. راح نعرف كل واحد بيه details كلش مهمة ومفرقة عن الآخر. وعندي فشي اسمه congenital syphilis also. راح نبدي بأول ستيج اللي هي نسميناها البرايمري syphilis، اللي هي تبين في 10 أيام إلى 3 months post exposure. يعني مو مثلا يعني today if somebody has an sexual intercourse uh, and the partner عنده مثلا syphilis disease او syphilitic disease، ما راح يبين عليه ثاني يوم او يعني ورا اسبوع، ورا 10 ايام الى 3 months ممكن post exposure يلا يبين الديزيز. راح يبين عنده هو تشانكر. هسه نشوف شنو هاي التشانكر. هذا خلينا نتخيله، هذا هو البينايل اوف ا ميل، بينس اوف ا ميل. هاي التشانكر راح تصير هي نون تندر تشانكر، هاي نسميها تشانكر، هذا الليجن نسميه تشانكر على الجينيتال تراكت راح يصير. clean indurated age مثل ما نشوف الوصف مالته، وكلش contagious، يعني هذا ممكن يعدي heal spontaneously within 3 to 6 weeks من وراء ما يبدي يطلع. الفكره هنا بالدايجنوسيس بهاي الستيج ممكن نسوي fluorescent microscopy of lesions. اذا هذا الليجنز تشانكر ناخذ منها فد سبيسيمن ونشوفها على fluorescent microscopy، نصبغه للمايكرو اورجانيزم الموجود هناك، راح نشوف 50% of patients will be negative by non-specific serology. اوكي، يعني هذه المرحله مو كلش راح يبين بها serologic test or fluorescent microscopy test. الستيج الثاني اللي هو secondary syphilis، اللي هو 1 to 3 months later after the primary syphilis، راح يبين هنا هو macular papular. كلش مهم نخلي بالنا هذا macular papular rash اللي هو copper colored، مثل ما نشوف هاي الصوره هاي بالpalm of this patient، نشوف macular papular rash. وممكن يكون هذا diffuse includes palms and soles، وباتشي alopecia، باتشي hair loss. اكو فشي اسمه كونديلوماتا لاتا. كونديلوماتا لاتا مهم نحفظ هذا الاسم مال هاي اللي راح يصير هنا. هو بالجينيتال اريا راح يكون فلات وورت لايك، يعني مثل الوردز، الوردز اللي تسوي لها بعض انواع الفيروسز مثل الهيومن بابيلوما فيروس، هذا مثله يشبه كانديلوما 3، بس هذا due to syphilis. wart like perianal خاصة يصير and mucous membrane lesions highly infectious مثل التشانكر. بالنسبة للدايجنوسيس هنا سيرولوجي نون سبيسيفيك اند سبيسيفيك both are positive. راح نجي ونراجعها بالدايجنوسيس انه بالسكندري سيفلس نخليها ببالنا هنا both سيرولوجي سبيسيفيك والنون سبيسيفيك will be positive. شنو نقصد بالسبيسيفيك وشنو نقصد بالنون سبيسيفيك راح ناخذها in details ان شاء الله في السلايدات القادمة. فهذه الساين ايضا كلش مهمه اللي هي كونديلوما 3، وهنا عندي البالمر ليجنز اللي هي ماكيولو بابيلر راش. وصلنا هسه للليتنت ستيج. الليتنت ستيج هنا ما عندي اي كلينيكال من اسمه ليتنت، يعني شلون نقول الديزيز راح يكون خامل. الدايجنوستس هنا يكون بوزيتيف سيرولوجي تيست. خلينا نشوف هذا الكيرف مال سيرولوجي تيستينج بالنسبه للبرايمري والسكندري والليتنت والتيرشري سيفلس. نشوف هنا بالليتنت سيفلس راح يبين عندي نشوف هنا التريبونيما باليدم سبيسيفيك اي جي جي يكون عالي هنا في بوزيتيف سيرولوجي تيست.
هسه وصلنا للتيرشري سيفلس اللي هو هاي يلد، نخلي ببالنا شنو الساينز والسيمتومز اللي راح تصير بيه، شنو البرزنتيشن مال patient with tertiary syphilis. 30% of untreated years later راح يبين عندهم هذا التيرشري syphilis. يعني اللي ما تعالجوا للسيفلس وراح نعرف شنو علاج السيفلس ديزيز راح ينتقلون ورا السكندري والليتنت الى التيرشري syphilis. بس مو كلهم، only 30% of untreated cases. قلنا years later، عشرات السنين، احتمال 15 10 سنين 30 سنه وات ايفر، احتمال يعني اقل من 10 سنين، بس years later يطول كل شيء هوايه. لذلك قلنا هو تندنت، يعني تندنسي عنده الكرونيسيتي. بالنسبه للكلينيكال مانيفستيشنز بهاي الستيج اللي هي عندك جوماز اللي هي سيفلوتيك جرانيولوماس مثل ما نشوف هنا على الفيس. هذه هي ممكن حتى بالاورال ميوكوزا. هنا نقدر نشوف هذه suppurative lesions همينها هي جوماز على الفورهيد of this patient. هاي بالاورال ميوكوزا اللي هي عباره عن سيفلوتيك جرانيولوماس. ممكن يصير بالايورتا. احنا عرفنا الباثوجينيسيتي مال السيفلس يسوي اندارترايتس اوبليترانس، فممكن الفازوفازورم اللي تغذي الايورتا هنا ممكن اوبليتريتد، فبعد الوول مالتي ما عنده اكسجين سبلاي، ما عنده بلاد سبلاي، راح يضعف، راح يصير fragile wall of the aorta. هذا من يجي ضغط عالي مال الدم يمكن يدفع هذا الويك وول ويسوي فداليتيشن بالوول هنا. هذه هي expanding aneurysm ممكن تصير بالايورتا، هو syphilitic aorta aortic aneurysm. ممكن ياثر حتى على السي ان اس برزنتيشن، انه سي ان اس مانيفستيشن باريسيس يصير عند البيشنت. تحديدا الديزيز اسمه تيبيز دورساليس اللي هو الدورسال كولوم هنا عندي مال السباينال كورد will be affected and infected مثل ما نشوف هنا الوايت areas هاي infected with treponema pallidum. هنا راح يصير عندي الدورسال كولوم مثلا والميديال meniscus system. هذا السيستم راح يتاثر اللي هو السنسوري والتاتش. اكو congenital syphilis اللي هو البيبيز of IV drug using mothers ممكن يصير عندهم هذا congenital syphilis. البرزنتيشن مالتهم ممكن stillbirth، keratitis، ممكن eighth nerve damage، notch teeth يعني Hudson teeth نسميها، most born asymptomatic or with rhinitis، widespread desquamation of maculopapular rash ممكن يصير عندهم. مثل ما نشوف هنا هاي عنده rhinitis، نشوف desquamating lesions، ال 8th nerve palsy ممكن damage. وبالنسبة للسيرولوجي should revert to negative within 3 months of birth if uninfected. يعني after 3 months of birth ممكن التيست راح نشوفه revert to negative. إذا بقى positive فمعناها it's truly infected newborn. والبيوبل مالته يكون هذا dilated pupil مثل ما نشوفه. هذا نسميه RG Robertson pupil اللي هو البيوبل يكون dilated مثل ما نشوفه هنا reaction to light. من نخلي light المفروض النورمال pupil will be constricted، يصير constriction بي. وبالنسبة للأكوميديشن لما نقرب فد شيء هم المفروض البيوبل يصير بي constriction. بس هنا بهاي الحالة اللي هو RG Robertson pupil، البيوبل will not react to the light، بس إذا نقرب حاجة قريبة على العين راح يصير بconstriction للبيوبل. فذلك هذا نسميه انه light reflex، يعني light near dissociation. reflex مال اللايت والreflex مال النير objects will be dissociated from one another. يعني لللايت not reactive بس للنير objects will be reaction، يصير constriction. فهذا عرفنا البيوبل. هاي هي الهاتشنسون teeth اللي هي notch teeth due to syphilitic congenital syphilis. كويك ريكاب على هاي الدوخه اللي حكيناها كل الديزيز كلش مهم وكلش هاي راح نعيدها بطريقه ثانيه مثل ما شفناها هسه بالتيبلز، راح نعيدها هسه از تكست. ما راح نركز به هواي لان المفروض عرفنا الاساسيات مالته. بس المهم عرفنا السيفلس ديزيز ديو تو تروبونيما باليدم. البرايمري سيفلس قلنا نقسم السيفلس الى برايمري، سكندري، ليتنت اند تيرشري، وعندنا حاله اللي هي كونجنيتال سيفلس. البرايمري سيفلس قلنا شنو هو البرزنتيشنز مالتي. تشانكر كلش مهمه اللي هي لوكالايزد ديزيز. هنا راح يكون بينلس تشانكر، يعني صحيه بالجينيتال اريا مثل هنا نشوف هاي تشانكر، هاي تندر عفوا نون تندر يعني بينلس تشانكر. تكون كونتيجس اولسو. ممكن ناخذ هذه قلنا هي هاي كونتيجس كلش، فممكن ناخذ سبيسيمن من عندها دارك فيلد مايكروسكوبي، فقلنا 50% فيجوالايز ممكن تريبونيما باليدم. اذا نشوف هنا دارك فيلد مايكروسكوبي راح نحكي بيه also بالدايجنوسيس. نشوف هذا هو السبايرال شيبد بكتيريا، هاي هي تريبونيما باليدم.
الsecondary syphilis اللي هو راح يكون disseminated disease، راح يصير عندي macular papular rash مثل ما نشوفه هنا بالhand، ممكن راح يصير بالpalms والsoles، كونديلومات 3 ممكن يبين. هذه هي الwarts like lesions اللي حكينا عنها بالgenital areas وperianal areas. lymphadenopathy تصير، وعندنا alopecia يصير اللي هي patchy hair loss. ممكن هذا confirmable with a dark field microscopy. ناخذ من هذا الlesions كونديلومات 3 أو macular papular rash، ونشوف هذه على الدارك فيلد مايكروسكوب نشوف المايكرو اورجانيزم، قلنا راح يبين بوزيتيف بوث سبيسيفيك والنون سبيسيفيك، راح يبينون بوزيتيف. بالنسبه للتيرشري سيفلس طبعا احنا ما حكينا عن الليتنت سيفلس لانه ما عنده ساينز وسيمتومز، قلنا بس سيرولوجيكلي يكون بوزيتيف. بالنسبه للتيرشري سيفلس اللي قلنا الجوماز اللي هي تشبه تيومرز، تيومر لايك ستراكشرز خلينا نقول، اللي هي كرونيك جرانيولوماز. ممكن يصير عنده ايورتايتس اللي هي فازوفازورم ديستركشن تسوي لي انيوريزم. نيوروسيفلس اللي هي التيبيز دورسالس اللي هي يسوي لي باراستيزيا، عرفنا ليش يصير هناك لانه بالدورسال كولوم اوف سباينال كورد. و R.J. Robertson pupil اللي هو constriction with accommodation but is not reactive to light، اللي هو شفنا البيوبل prostitutes pupil ممكن يسموه. الساينز مالتي بما انه neurosyphilis فممكن يصير عندي ataxia broad based ataxia positive Romberg sign Charcot joint stroke without hypertension for neurosyphilis. test the spinal fluid ممكن راح نعرف هاي الدايجنوسيس later اللي هو ال VDRL وال FTA ABS and PCR ممكن spinal fluid ونشوفه positive. هاي نشوف هنا الجوماز موجودة بالfacial structures. Regarding congenital syphilis اللي هي أحجون ال patients with facial abnormalities such as linear scars at angles of the mouth شفناها بالصور snuffles ممكن nasal discharge saddle nose يجي Hutchinson teeth اللي هو notch teeth و mulberry molars و short maxilla و cranial nerve 8 deafness اللي هو vestibulocochlear nerve. يعني إذا الcochlear nerve damage يصير عنده deafness. حتى نسوي prevention طبعا نعرف التريتمنت later شنو التريتمنت مال السفلس. Regarding the diagnosis ممكن نسوي visualization للorganism by immunofluorescence or microscopy. هسه هنا هاي الصورة نشوف dark field microscopy. dark field يعني نشوف انه الخلفية اللي ورا المايكرو اورجانيزم dark field dark نشوف البكتيريا طالعة باللون الأبيض. So this is an dark field microscopy. نشوف spirochete يعني spiral shape. So this should be treponema pallidum according to this lecture. وممكن نسوي immunofluorescence اللي هو نصبغها fluorescent يعني antibody directed against الانتيجنز مال البكتيريا، وهذا الانتيبودي يعني بفد صبغة معينة اللي هي fluorescent اللي هي تبين بfluorescent microscopy. هذا هو الدارك جراوند مايكروسكوب أو الدارك فيلد مايكروسكوبي. Serologically طبعا عندنا two types of antibodies راح نشوف، يعني two types of test راح نسويها serology regarding الdiagnosis قلنا نحكي فيها بعدين. هسه راح نفوت بالديتيلز مالته. يا اما عندي non specific واحد عندي specific. فنبدي بالنون سبيسيفيك اللي هو non treponemal antibody يسموها reagent او screening test. هذا مو confirmatory يعني، وراح ناخذه وراه يكون confirmatory اللي هو treponemal antibodies الاخ. فراح نبدي هسه بهذا non treponemal antibodies يسموه reagent او screening test اللي هو الفكره مالته عندي فد انتيجين اللي هو مو مال تريبونيما باليدم مو مال بكتيريا اسمه كارديولايبين. هذا راح نعرف بعدين المصدر مالته من ناخذه ممكن من الهارتس اوف كاوز. هذا مثلا سورس مال كارديولايبين. الفكره هنا راح ناخذ هذا الكارديولايبين ونصب عليه سيرم اوف بيشنت اللي مثلا اشك عنده هذا سيفلس، فراح اخذ السيرم مالته. السيرم مالته المفروض عنده انتي بودي. الفكره هنا انه هذا الكارديولايبين يشبه الانتيجين مال تريبونيما باليدم. فاذا البيشنت عنده تريبونيما باليدم عنده سيفلس عنده انتي بودي المفروض ضد السيفلس، فهذا الانتي بودي ممكن يتفاعل ويا الكارديولايبين يعطيني بوزيتيف رياكشن اون سلايد تيست. هاي هي الفكره مال الانتي بودي نون تريبونيمال انتي بودي. It's very sensitive بالبرايمري except بالايرلي، وبالسكندري سيلفلس راح يكون positive.
examples إذا سمعتوا بهاي المصطلحات ال VDRL اللي هو اختصار مو شرط نعرفه اللي هو Venereal Disease Research Laboratory Rapid Plasma Reagent Automated Reagent Test Recombinant Antigen Test هاي مختصراتهم. المهم هسه راح نطلع عليه هو ال VDRL مجرد مسميات ال Non Treponemal Antibody. يعني إذا نسمع ال VDRL يعني it means that we are dealing with cardiolipine ونصب عليه السيرم مال patients راح ينطيني الرياكشن. ممكن هذا هو النون تريبونيمال انتي بودي اللي هو just for screening. هسه ننتقل للمور سبيسيفيك تيست للتريبونيما باليدم اللي هو تريبونيمال انتي بودي. this should be more expensive اكيد. هنا هو ال earliest antibodies يعني هي اصلا حقيقه ضد التريبونيما باليدم. اوكي احنا هناك اخذنا الكارديولايبين اللي هو انتيجين مو مال التريبونيما باليدم، اخذناه من اي مصدر بس يشابهه وضفنا عليه السيرم مال البيشنت عنده انتي بودي صار عندي بوزيتيف رياكشن. هنا عندي لا، الانتي بودي هذا بايند للسبايروشيت. These tests are more specific and positive earlier, usually remain positive for life, but positive in those with other treponemal disease. راح نشوفها ممكن يعطيني positive in Lyme disease also، يعني false positive. ممكن نستخدم ال FTA ABS اللي هو fluorescent treponemal antibody absorption اللي هو most widely used test. هذا بالنسبة للspecific test هنا، أو ال treponema pallidum microhemagglutination همين ممكن نستخدمها. فأخذنا المسميات مال ذاك مثلا ال venereal disease research laboratory اللي هو VDRL، وهنا ناخذ ال FTA ABS for example للspecific test. هنا نطلع على شغلتين نخليها هيك as nice to know انه النيكولز strain وريترز strain مال تريبونيما باليدم هذين used as for diagnosis and research. يعني ذو two strains مثلا عندي ريترز strain هي non pathogenic اصلا strain ممكن نستخدمها للدايجنوسيس الانتيجينز مالتها. For example we direct antibody against high antigens. ومثلا نيكولز strain اللي هي ممكن نستخدمها نخليها يعني maintained in rabbit testes. regarding هاي الهوسة اللي حكيناها مال الدايجنوسيس مال تريبونيما باليدم مال syphilitic disease الانتيجينيسيتي راح نعيد هسه اللي حكيناه عن الدايجنوسيس اللي هو سبيسيفيك والنون سبيسيفيك. الانتيجينيسيتي طبعا التريبونيما باليدم عنده هايلورونايديز، هذا هو يسوي اندكشن للانتي بوديز يا اما سبيسيفيك يا اما نون سبيسيفيك. عرفنا النون سبيسيفيك اللي هو كارديولايبين ممكن يعني الانتي بودي اتاك الكارديولايبين ونكشف عنه، او السبيسيفيك اللي هو تريبونيمال انتي بودي اللي هو صدق ممكن يقتل البكتيريا ويسوي فيكسينج للكومبلمنت سيستم. regarding النون تريبونيمال تيست اللي هو نون سبيسيفيك قلنا مثل في فينيرال ديزيز ريسيرش لابوراتوري، هاي واحده من التكنيكس مالته using الكارديولايبين انتيجين حكينا عن VDRL تيست، او عندي يعني هواي انواع ال RPR for example هذا screening for syphilis. الميكستشر مالتي هنا او الرياجنت مالتي هو IgM و IgG antibodies reactive with the cardiolipine cholesterol lysine complex اللي هاني extracted اصلا انا محضره، بس هاي ال IgM وال IgG antibodies موجوده بالسيرم of patients. false positive reaction هسين ممكن شو وقت نشوف false positive بالانفلونزا بالكاردايتس ليش؟ لانه ممكن يعطيني cardiolipine positive بالبلاد وبالconnective tissue diseases also. التريبونيمال antibody test اللي هو more specific هذا measures an antibody against treponema pallidum antigens. The tests are confirmatory for positive results from a non-treponemal test. Includes طبعا treponema pallidum hemagglutination قلنا and immobilization test و many others، بس اللي يهمنا مثلا fluorescent treponemal antibody absorbed أو absorption test اللي هي FTA ABS test. ممكن ال venereal disease research laboratory test ممكن false positive اللي هو هذا شنو هذا non specific قلنا ممكن يعطيني false positive إذا إذا عندي بعض الحالات راح نحكيها. طبعا احنا عرفنا هاي هنا بس نعيده انه شنو it reacts with a beef cardiolipine. هو طبعا quantitative يعني quantity مو quality، يعني الكواليتي مالته لو عاليه فيكون كلش specific كلش sensitive عفوا كلش specific، بس هو sensitive but not specific ف it's a quantitative inexpensive and widely available test for syphilis لذلك هو screening test. false positive راح تكون بحالات مثل ما نشوف positive for pregnancy P
viral infection اللي هي VDRL هسه راح ناخذ هذا as a mnemonic. P for pregnancy, V for viral infection, D for drugs, R for rheumatic fever, and lupus and leprosy. Regarding the treatments مهمة وكلش جدا سهلة وبسيطة. البنزاثين بنسلين، هذا الاسم يقبل لازم. البنزاثين بنسلين اللي هو long acting form of penicillin اسمه بنزاثين بنسلين، هذا البرايمري والسكندري سيفلس. والبنسلين جي هذا for congenital and late syphilis ممكن نستخدم البنسلين جي. Infectious reaction ممكن experienced by some patients who has syphilis treated with مثلا these antibiotics البنزاثين penicillin اسمه Jarisch Herxheimer reaction اللي هو started during first 24 hours of antibiotic treatment. راح يصير عنده flu-like illness اللي هو increased temperature, decreased blood pressure, rigors, leukopenia during treatment of any spirochete disease ممكن يصير. هسه mainly احنا نحكي على treponema pallidum. فشنو هذا الرياكشن؟ جاريش هيركسيمير رياكشن. مهم نخلي ببالنا الساينز مالته وشو وقت يصير لما واحد عنده سبايروشيت انفكشن فور اكزامبل سيفلس. فلو لايك سيمبتومز عرفناها. Regarding the prevention ممكن نستخدم البنزاثين penicillin given in contacts إذا يعني مثلا sex partners of somebody maybe should be looked for and treated and notified with the treatment of benzathine penicillin. لأنه ماكو فاكسين available حتى يحمينا من السفلس. هسه let's recap عن حكينا عن التريبونيما باليدم اللي هي شكلها spiral and gram negative bacteria لذلك هي عندها endotoxin visualized by dark field أو fluorescent antibody testing. هذه بالنسبة للتست. وأكو diagnostically يعني بالسيرم أكو specific and non-specific serology test هاي antibodies. who sexually active patients or neonate of IV drug using female أو mother ممكن يصير عنده presentation of syphilis. وعندنا primary و secondary و tertiary. البرايمري هو non-tender chancre يصير عنده. السكندري macular papular rash اللي هي لونها copper colored. condylomat 3 اللي هي wart-like lesions perianally and perigenital. التيرشري هي جوماس tumor-like يعني بالCNS ممكن وبالكارديوفاسكولار سيستم يسوي لي اندرترايتس بالايورتا يسوي انيوريزم. هذا high yield content regarding some of the bacteria we are dealing with and Treponema pallidum is one of them. هسه عندنا 3 questions بالنهاية. Question 1. Your patient is a 65-year-old man with a gradually increasing confusion and unsteadiness while walking. A lumbar puncture revealed a clear spinal fluid, a normal glucose and elevated protein. There were 96 cells per millimeter cube, of which 86% were lymphocyte. Gram stain of CSF was negative. MRI of the brain was normal. A sample of CSF reacted with beef heart cardiolipine, a titer of 1 to 1024. Regarding the causative organism of his infection, which one of the following is most accurate? طبعا نقدر نسوي في الدسكشن بسيط على هاي الكيس انه هو old age male صاير عنده neurological symptoms unsteadiness يعني صار عنده ataxia while walking. اخذوا lumbar puncture CSF reacted with cardiolipine. نعرف الكارديولايبين شنو؟ It's a screening test هذا اللي هو venereal disease research laboratory VRDL طلع positive تايتر عالي. regarding causative agents من نشوف بهيج حاله صار عنده neurosyphilis هذا واصل للسي ان اس بيسوي dorsalis تيبيز dorsalis وهو old age فمعناها this is presentation of tertiary syphilis already. ليش انه old age همينه هذه تفيدنا انه حتى لو قبل 20 30 سنه هاد البرايمري تشانكر ورا many years راح يصير عنده tertiary syphilis. So regarding هذه البكتيريا Treponema pallidum C المفروض it has never been grown on bacteriological media in the clinical laboratory. قلنا ما ممكن نخليها على culture. Question 2. According to question 1 case, what is the correct option regarding syphilis treatment? المهم خليها ببالنا انه بنزاثين بنسلين نعالجه البرايمري والسكندري سيفلس، بينما البنسلين جي نعالج بالتيرشري او الليت سيفلس والcongenital cases. Question 3. Regarding syphilis, which one of the following is most accurate?
C. In secondary syphilis, both RPR and FTA ABS test are usually positive. هاي قلنا بالسكندري syphilis ذول اثنيناتهم يكونون positive اللي هو specific and non-specific. العفو non-specific اللي هو هذا and the specific اللي هي FTA ABS. And thank you.